يونيفرسيتي مقالة عين سوران تمهارو بسبب سرح بالحي ويدما artificial intelligence تحجزهم كم مهارو زخ البروجكت نابي تكبار كأتو مس أبيل جيمز ركب يونيفرسيتي كولوفين تحبابيرو أبي سرحو زلو سرح مس مدرك تأكلات تربحت تمهارون ذات كايدوم ممرن تمرامارن انستيتيوت تكنولوجي إثيوبيا أنفر يونيفرسيتي مقالن أبي وشت عدي التحابارت بروجكتن أي تبرح اللي تخلاين البروجكت زهلو ربحة بسوميان تتكنت تمهارون أبي كيد مصنعتي إن ترجعت كم زمت حبيروم حقافي زبل سرعة تمرت زلهم سميا ريميا ناي سايكولوجي سميا ريميا ناي سوفتوير سميا ريميا PhD هولدر سوفتوير انجينير اكسبرت زبهالون ريميا مزياتهم سلازي تمهارو بعلتهم ريميا بدحريو ناب تكبار أتينا أتو بروجكت كابي تشعك ساب عصر تخلت تكفلين زلو عين سوران تمهارو عقم تمرتم تحساب تغيرو كم مهارو زحجز يزبلو اي تبرح لي بزي انترنت بما تكبر سوفتير تحجز زوهابن حقافاي سرعات تمرتك هلو زقبرن كم زخنن ابي قصال عمد كم زجمرن دما ارديوم كلن بيت تمرتات دهسيسنا ابزحتو انترنت كونيكشن يلن بفلاي ما فتم قطر بيت تمرتات مالتي سلازم تاي زحشه كون زخيل لنا مريضنا اوفلاين فارست زبال نيما كاب انترنت وصا مالت تتمهراي افتانا يبعلو ديفايس تسعنلو دحريو تسعينا كلن زلي ماتيريال لك او اونلاين كوينو خرخ وزخيل او اوفلاين كوينو زتقملو ابز غصل زلو عمد 2019 كال اي سمستر ناو تكبار كوري ساينتيفيك دايركتور انستيتيوت تكنولوجي إثيوبيا أنفر يونيفرسيتي مقالة دكتور أشناف أرقاوي نت بروجكت كتاعتاتو زغبرو أكلات زمسغن خوينوم وصيتاو كخون زحجز أقحوت إلكترونيكس ون تعديغو ناب يونيفرسيتي مقالة كم زمص حبيروم كيدنا أنا أين حلفن بزح صعيروم بزحون لوط زلو سرحتيهم زلنا سلا زلو مالتي بزو بروجكت زي بزحات ناي إلكترونيكس أقحوتات ون تجازيهم متيوم لنا أيام كبلجيم مالتيو لابراتوري استابليشن جبرينا بتموعد ساتهم سلازي سرحزي قد قالت كل وإلنا تسفان جبر تساتفتم مدرك تأكلات بقدعم ات بروجكت نتبايتا زلو تأجم نتصيرو مفتح زقمت مخانو بمحبار نابي كل بركتات تمرتك تأتاتون بغتصالي عين سوران بتمرتهم وصيتاويان كخانو إيكونومياو تأجمم عم مفتحون كسراح تصويعهم صبوغ إنيشيتيف سلازخونا أنا بحكي بتعمل صبوغ صراحي لذا حسب كاب صقعتنينة نبلين عرفت مرتي للوم دليتن كونتاتن كنركلنا زبلص استتقمت كجبر لخليو مقال يونيفرسيتي زغبرلو ادنقته يهمو افتنا ايكونومي غدايو تمسسالي انقل عزي بتاع عبي صقملو عام هب زمتن زحجز ريدر وها سوفتوير ابلكيشن ديفلوب مغارو اكسسبل نكون زغوره صعري كمسغني دلي ناب تغبار شرفل منقد حصد غزيت سوفتوير ون ديفلوب غيركم ابيات تمرت وصحل منقدي تفطيرو تصاقم كاف زنبره خقال زخدي لي كوسر زخل مالتي دايركتور قدات مرمر يونيفرسيتي مقالة دكتور زبلو تسفا مريم ات بروجكت ناب بايتا وريدو كتغبرن كسفحن يونيفرسيتي مقالة مس كلهم مدرك تاكلات ابرتيعو كم زسرحلو غليصوم يونيفرسيتي مقالة مسكالات مدارك تاكلات بتلي مس بيرو سمرتن مسكالات ملكته مدارك تاكلات خوينا تمنعتزي نكالات خاوتا تግራይ كومون افتزلو حزي زمزلو صقمات نطلم زلو صقمات نسته مفتاح مستفالي مدارك تاكل خوينا حبيرهم سرح كحبروا لكم دلي